L'événement هذه حصل لي شرف باش نحضر ال cérémonie هذه ترحما على اللي كانوا des commandants de bord في Tunisair واللي عطاو الشركة هذه برشا، ومعناتها بفضلهم هما اللي Tunisair نعتبروها تو من الشركات القلائل في العالم معناتها اللي عندها des accidents. فما رجال معناتها خدمتها الشركة هذه. La continuité، حبينا ديما نقعدوا فرد عائله، وحبينا ديما ان شاء الله بارك الله اولادهم هما توا هم زاد معانا وكلهم des commandants de bord. كل حبيت بالمناسبة هذه نترحم عليهم ونشاركهم افراحهم واحزانهم، وان شاء الله ديما Tunisair ديما معناتها في اعلى المراتب. ان شاء الله نوصلوا باش نرجعوا لها شوية اعتبار نتاعها، vu اللي توا قاعدة تمر بمشاكل صغيره، ان شاء الله نتجاوزوها عن قريب ان شاء الله.